السلام عليكم صحاباتي الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال هذا النهار. اليوم ان شاء الله غادي يكون واحد الروتين، نتمنى انه يعجبكم ويكون خفيف ظريف عليكم. غادي نشارك معكم هاد الحوته، غادي نديرها ان شاء الله في الطاجين ديال الضو، كتجي زوينة بزاف مع الخضرة. وغادي نشارك معكم تحلية بالليمون كتجي لذيذة بزاف، وغادي نشارك معكم التقضيه اللي خديت. المهم نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. اول حاجة البنات غادي نشرمل هاد الحوته. شرملت الحوته ديالي مزيانه البنات، درت شرموله ديال الحوت، درت فيها شوية ديال المعدنوس، شوية ديال الثومه، العصير ديال الحامض والعطريه ديال الحوت. صافي وخليتها هنايا تشرب ليا هاد العطريه اللي درت ليها مزيان باش تجي لذيذة الحوته ديالي. وهنا كنت خديت الطاجين، غادي نطيبها في الطاجين ديال الضو. درت la sauce ديال المطيشه هو الاول البنات، وعاد حطيت فوق منه خيزو. راكم عارفين الخيزو كياخذ شوية ديال الوقت وكيبغي يطيب، انا ما سلقتوش درتو هكاك خضر. صافي وهنايا حطيت الحوته ديالي وزوقت شوية بالفلفله خضراء وشوية ديال المطيشه. صافي وهنا لحت شوية ديال الزيتون خضر، وغادي نخلي هاد الطويجين غادي نخليه يطيب على راحته. البنات راكم عارفين اي حاجة كطيب على راحتها كتجي زوينة ولذيذه، وصراحة الطاجين جا زوين ما شاء الله. المهم دوزو نشوفوا حاجة اخرى. وصوبت البنات حتى الحريره دورتها غير واحد 10 ديال الدقائق وغادي نطفي عليها، غادي تكون وجدات البنات غير على ما طيب ليا الشعرية. وفي الاخر البنات كنضيف واحد المعلقة صغيرة ديال السمن باش كيبقى داك المذاق ديال السمن. المهم اللي كيعجبو المذاق ديال السمن يضيف واحد المعلقة صغيرة في الاخر، راه كتجي زوينة كيبقى فيها داك المذاق ديال السمن. صراحة البنات واخا الحريره ما كنشربوهاش بزاف وما عليهاش الاقبال بزاف، ولكن ضروري كتبقى بلاصتها في الطبلة ديال رمضان. سبحان الله ضروري خاصها تكون وصافي. المهم غادي نكمل الحريره وندوزو لحاجة اخرى ان شاء الله. وجدت البنات شلاضه، سلقت هنايا البطاطا والباربه صافي وقديتها هنا في طبيسلات. غادي ندير غير فوق منها شوية المايونيز صافي، وها الشلاضه ديالنا واجدة. البنات هنا خرجت نجيب الحليب والمايزينه باش نشارك معكم التحلية وصافي. وكان خاصني هاد الحويجات حتى هما جبتهم معايا. غادي نرد كل حاجة لبلاصتها وغادي نوجد المقادير وغادي نشارك معكم التحلية البنات اللي كتجي زوينة بزاف وكتجي كريميه. خليكم معايا باش تعرفوا على المقادير. في كاسرونه غادي ندير نص لتر ديال الحليب يكون بارد، غادي نزيد عليه sachet ديال ال vanille. ممكن انكم تعوضوا ال vanille بالقشور ديال الليمون ولا قشور ديال الحامض على حسب النكهة اللي بغيتو. انا كنفضل ندير ال vanille. غادي نزيد هنايا زهره ديال البرتقال، غادي ندير غير نص ديال ال sachet حيت شوية مجهده، غير نص صافي. غادي نزيد 3 المعالق كبار ديال سكر سنيده. دائما الحلاوة كتبقى على حسب الذوق ديالكم. زوينة البنات هاد التحلية، غير جربوها وان شاء الله راه غادي تعجبكم وسهلة. صافي البنات غادي نزيد من بعد 3 المعالق كبار ديال النشا اي دقيق الذرة. ممكن انكم تعوضوها بال crème pâtissière على حسب داكشي اللي متوفر عندكم. انا غادي ندير النشا 3 المعالق كبار ديال النشا، الاولى الثانية والمعلقه الثالثة. غادي نحرك مزيان حتى نتاكد ان جميع المكونات دابوا في الحليب. من بعد غادي ندي الكاسرونه فوق البوطه وتكون النار مهيله وما نتوقفش البنات على التحريك. كنبقاو نحركوا البنات باستمرار حتى كيغلى ليا الخليط ويعقد. صافي كتكون التحلية ديالنا وجدات الطبقة الاولى. One shot to the head, I need a blank space. 'Cause everything I'm gonna go down swinging. Look deep within, I get lost in the feeling. I just need a win. I'm gonna find my meaning, I can make a change. I wanna play the game. You wanna sink or swim? I'm gonna